لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي وأصدقائي في كل مكان. أهلا بكم مع فيديو جديد من فيديوهات قناتي قناة ملك مصطفى لطيور الزينة. النهاردة يا جماعة هكلمكم عن حاجة أنا دخلت في المزرعة بتاعتي ولقيتها، فحبيت إن أنا أعرضها عليكم عشان برضك كل واحد يشوف الفيديو يقدر يتعلم منه ويعرف الشيء اللي أنا هكلمكم عليه دوت، لأني قليل قوي من مربي طيور الزينة يعرفوا المعلومة اللي أنا هوصلها لكم النهاردة. وقبل ما أبدأ في المعلومة أرجو من كل واحد أول مرة يشاهد القناة يعمل اشتراك ويفعل الجرس ويعمل لايك وشير للقناة عشان أكتر من واحد يشوف الفيديو ويستفاد. ويلا بينا نتكلم على الموضوع اللي هنتكلم عليه دلوقتي. أنا دخلت يا جماعة المزرعة فبصيت، أنا عندي جوز زي ما انتم شايفين، ده جوز ألبينو ما شاء الله، جنبه صح حلو قوي. دول عين حمراء، انا كنت شاريهم من فتره واول ما باضوا عندي تقريبا بقالهم حوالي، هم داخلين دلوقتي في حوالي نقدر نقول 3 اسابيع تقريبا. بعد ما باضوا فقس البيض 4 بيضات ما شاء الله، التخصيب عالي بتاع الذكر ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. فقس البيض، وبعد ما فقس البيض حصلت حاجة غريبة، ان انا لقيت الفرخ الاولاني ان الاهالي هم كان عندهم فزع شوية، هم دول يعني عندهم الفزع ده الليلي. مشكلة الطيور يا جماعة لازم ناخد بالنا منها، ان الفزع الليلي ده مشكلة كبيرة قوي، لازم نحاول نلاقي لها علاج. يعني ايه الفزع الليلي؟ الطيور بالليل لما بتطفي عليها الانوار بتحس ان لو حست باي حركة بخوف، فتفضل تخبط يمين وشمال في قلب القفص، ولو دخلت جوه العش بتدوس على الفراخ بتاعتها وممكن تموتها. انا بعمل لهم اضاءة خفيفة يعني خافتة، بس ساعات برضك ما بيمنعش ان هم بالليل بيبقى فيه هدوء في الأوضة، لان انا جنبي بلكونة. لما بيسمعوا صوت عالي، موتوسيكل معدي، صوت حاجة عالية كده معدية، بتعمل لهم فزع. فدخلوا موتوا الفرخ الاولاني كان لسه خارج، وبعد كده فرخ تاني بعدها بحوالي 5-6 ايام مات بنفس الطريقة. اتبقى فرخين، فانا اول ما دخلت عشان ابص على الفرخين بعد ما كبروا يبتدوا يدبسوا، قلت اطمن وابص عليهم، هوريكم الحاجة اللي انا كنت بكلمكم عليها هي ايه، وايه الحاجة الغريبة اللي انا لقيتها. وتعالوا نبص مع بعض، نسمي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، خليكم معايا يا جماعة. انتوا شايفين معايا كويس يا جماعة ايه اللي انا شايفه؟ الفروخ شكلها ايه؟ الفروخ شايفين السواد اللي فيها؟ ده وايت فيس، الفروخ طالعة وايت فيس. بصوا يا جماعة زي ما انتوا شايفين بسم الله ما شاء الله، الفروخ طالعة وايت فيس. واحد يستغرب ويقول لي طب ازاي وايت فيس وهما الاب والام البينو، والبينو عين حمراء؟ دي المعلومة اللي انا النهاردة ان شاء الله هحاول اتكلم فيها واوصلها لكم واكلمكم عنها يا جماعة. هم فعلا الزوج اللي عندي دول زوج البينو عين حمراء. بس في حاجة غريبة يا جماعة، ان ممكن يكون الزوج دول اساسا كان الاصل بتاعهم وايت فيس، بمعنى احد اطراف الابوين كان وايت فيس او الجد. الصفة الوراثية يا جماعة بتمتد من الجد لغاية الأب لغاية الابن لغاية الأحفاد. فلازم ناخد بالنا يا جماعة إن ممكن يكون الزوج اللي عندنا إحنا مشتريينهم ألبينو، بس هم في صفة وايت فيس موجودة فيهم خلال الأجيال السابقة، يعني في قلب الوراثة بتاعتهم الوايت فيس. وكده إحنا عرفنا إن الجوز دول كان الاصل فيهم، او كانوا اهاليهم كانت وايت فيس، عشان كده الصفة انتقلت منهم وبعد كده ظهرت في الاجيال بتاعتهم. وبس مش معنى كلامنا ان هم هتبقى كل انتاجهم وايت فيس، لا، احنا سبق واتكلمنا كتير قوي عن الوراثة
وانا هعمل فيديوهات كتير قوي عن الوراثه، لان لاحظت ان الموضوع عجب ناس كتير قوي، والناس ابتدت تبعت لي على نتيجه تزاوج طيور كتير قوي الناتج هيكون ايه. فلاحظت ان الموضوع يعني نال اهتمام الناس. احنا ان شاء الله هنتكلم عليه كتير. الوراثه يا جماعه بتنتقل من الاجيال للجيل اللي بعده. مش تحت شرط ان احنا يظهر في الجيل اللي قدامنا مثلا الفرخين دول كان وايت فيس، ممكن يكونوا الفرخين التانيين اللي ماتوا كان وايت فيس، وممكن يكونوا كانوا البينو. وهل كده معنى كده ان العش اللي بعده هيطلع نفس الطريقه؟ لا، ممكن يطلع نفس الطريقه وممكن يطلعوا البينو الاربعه. انا لما اشتريتهم من واحد موثوق منه، راجل محترم يعني انا حسابه محترم، قال لي ان هم انتاجهم كله كان البينو، يعني انتاجهم كانوا البينو. كان قال لي ان هم تقريبا جابوا 20 وال20 البينو. لما خدتهم منه وشفت العش دوت، على طول دايركت عرفت ان في صفه الوايت فيس موجوده في الفروخ في الاهالي، من يا الاب يا الام يا الجدود. فاحنا اتكلمنا احنا عن الموضوع دوت قبل كده وقلناه، وانا بحاول اكرره اهو، وحبيت يعني ايه اوريكم اللي حاصل ده قدامكم فيديو، واوريكم الموضوع قدام عينيكم عشان تبقى انتوا واخدين بالكم ان ممكن يكون الاب والام ينتج منهم صفه غير صفه الاب والام. فما نقلقش، دي بتبقى معناها ان الاهالي دول كان في اساسهم، سواء الاب والام بتوع الاهالي او الجد، كانوا فيهم صفه الوايت فيس. وارجو ان انا يعني اكون يعني وصلت لكم معلومه حلوه. ولو في اي سؤال يا جماعه في الموضوع ده يعني يا ريت. انا ممكن اكون بتاخر شويه عن الناس في الرد، بس اعذروني، انا كنت تعبان شويه الفتره اللي فاتت، وبحاول اقدر على قد ما اقدر اوفر الوقت المناسب اللي اقدر ارد على الناس. فما حدش يزعل مني يا جماعه، والله انا بعتذر لكل واحد ما بردش على الاسئله بتاعته على طول. بس ان شاء الله اللي عنده سؤال او اي حاجه يبعتها لي، وانا ان شاء الله باذن الله هرد عليه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.